اوف اوف، شلون بلوه بهذا اخوي فؤاد، شلون بلوه، شلون بلوه. النوب هو ابن الفارة والبزون، الفارة والبزون. يخرب بيت، النوب هو بي سكر اخوي فؤاد، خرب بيتي والله، عمت عيني والله. النوب انا هم راح يصير سكر من وراه، انا راح يصير سكر من وراه. والنوب هذا سكر، بين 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 بين، خرب بيتي، بين بين. اوف ربي، اوف ربي. بويه بويه، الواد مجاوب، دق علينا ابويا، الحق. يا حنان. ها ابوي، ها ابوي، ها ابوي، ها ابوي، ايش بيك ابوك؟ قتلتوني. ها ابويا، ما وطن العالم قتلت ابوي، ابوي. اقول لك. ها خير، شكو؟ قل لي. اقول لك، هذا ولدك، ولدك. ايش بيه ولدي؟ ولدك ساعد. شكو لك؟ ابويا، 70 واحد جو يركضون ورانا من على مود الحمامات، تعال ويا العالم على مود الحمامات. تعال تعال. ولا لا اخي، لا تفهمني غلط. شكو؟ اخي، هذا سائق انا. سائق؟ اي عمتي. انا. ايوه اخي. ولك صار لي سكر من وراك، شوف ريلي ايش صار بيها، كان سرها من وراك الضعف صار ماصول. اخي، ايش السكر؟ يعني شكر. يعني سكر. شكر. أي. أي. لك انت وابوك، انا على ابوك. أي. شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ زينين ان شاء الله. عجبكم المقطع؟ مقطع طاش ما طاش، وان شاء الله يوصلكم كل ما هو جديد. فاللي نريده من عندكم، لا تنسى الاشتراك بالقناه، واذا عجبك المقطع دوس like، واذا ما عجبك المقطع دوس dislike. مع تحيات اخوكم محمد النورس وانور العميري وفهد ابو نمر والمصور المخرج دعبول العراقي. مع تحيات اخوكم محمد النورس، شوت ابو الستوته. ايش هذا؟ قتلتني. اركض اخوي، اركض. دوس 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 دوس. لورد. اركب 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 اركب، دوس، اركب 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 اركب. اخوي، شو تسوي انت؟ اخوي، شو تسوي انت؟ دايما خلاص.